مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة. قبل بدء الفيديو أشكركم على الدعم المتواصل، وبفضلكم وصلت القناة إلى 100,000 مشترك، شكرا لكم جزيل الشكر. عشبة الحميضة فوائد علاجية قوية بإذن الله لعدة أمراض مستعصية. الحميضة هي عشبة معمرة، والتي تعرف أيضا باسم الحميض الأغنام، وهو عشب حامض لما له من حاد لاذع ويفسد الذوق، وكثيرا ما يخلط مع عشبة السبانخ الأصلي إلى أوروبا وشمال آسيا. تستعمل أوراق الحميض شيوعا على حد سواء كمن عشب الطازجة والمجففة في الطبخ وإعداد الشاي الساخن والبارد. الفوائد الصحية لأوراق الحميض: 1. يحسن البصر. الحميض يحتوي على كمية جيدة من فيتامين أ، والتي تساعد في تحسين البصر ويزيل العمى الليلي. 2. يساعد في تخفيف الوزن. أوراق الحميض غنية بالفيتامينات العديدة، المعادن والبروتينات والكربوهيدرات، ولكن هذه الأوراق تحتوي على كمية ضئيلة من الدهون ومنخفضة في السعرات الحرارية، وبالتالي أوراق الحميض هي خيار جيد لمتبعي الحمية الصحية واعية الذين يرغبون في إنقاص الوزن. 3. مسهل ومدر للبول. الحميض يحتوي على مركبات الفلافونويد ومضادات الأكسدة الأخرى، والتي تعمل كمدر للبول ولها تأثير مسهل، وهذا يساعد في طرد وإزالة السموم الضارة من الجسم. الحميض يحتوي على حمض بروتوكاتشيك، الذي يساعد أيضا في إزالة السموم من الجسم، وغالبا ما تستخدم شاي الحميض والمياه لإزالة السموم من الجسم، كما أنه يساعد في تخفيف الانتفاخ. 4. السرطان ويمنع الورم. حمض الأكساليك الحاضر في الحميض يترك الفعل كإجراء وقائي لأمراض السرطان والأورام، ولكن لا ينبغي أن تأخذ في كميات عالية كما يمكن أن تكون ضارة. 5. يمنع سرطان الثدي. أوراق الحميض تحتوي على مادة الكلوروفيل والكاروتينات جنبا إلى جنب مع العديد من الفيتامينات والمعادن، والتي تساعد في القتال ومنع وعلاج سرطان الثدي. 6. يخفض مستوى ضغط الدم. أوراق الحميض غنية بالمواد المضادة للأكسدة، والتي تساعد في خفض مستويات الكوليسترول السيئة وكذلك مستويات الدهون الثلاثية في الجسم، هذه النتائج إلى انخفاض مستويات ضغط الدم. 7. يقلل القروح الباردة وبثور الحمى، كما أنه يحتوي على مركبات الفلافونويد برونثوسيانيدينز، والتي أثبتت أنها مفيدة في علاج القروح الباردة وظهور بثور الحمى. 8. تشفي من أمراض الجلد. الحميض غني في فيتامين سي، وفي الواقع يمكن لوعاء من حساء الحميض توفير ما يصل إلى 53 من الاستهلاك اليومي من فيتامين سي. فيتامين سي يساعد في علاج العديد من مشاكل الجلد والأمراض، وتستعمل أوراق حميض المجففة لعلاج الحكة. أوراق الحميض كما تستخدم للوجه وتمنع التجاعيد وتشد الجلد. لديهم أيضا مضادة للميكروبات وخصائص مضادة للحساسية. 9. مفيدة في الحد من الحليب المتدفق. يعتبر الحميض جيد جدا بالنسبة للنساء، كما أنه يساعد على الوقاية من سرطان الثدي، ولكن الأطباء يرون ضد استهلاك الحميض خلال فترة الحمل وبعدها. يمكن أن يكون راجعا إلى حقيقة أن الحميض لا يكون لها بعض الآثار الجانبية، ويمكن أن تضر الطفل، وأيضا يسبب أن الحميض يقلل من إنتاج حليب الثدي، ولكن هذا التأثير نفسه يصبح من المفيد في وقت الفطام عندما يكون الهدف هو تخفيض وتقليل تدفق الحليب. 10. يمنع الإسقربوط. الإسقربوط هو المرض الذي يسببه نقص فيتامين سي، والحميض كونه غنيا في فيتامين سي يمنع ويشفي هذا المرض المؤلم. 11. يعامل الأرق وارتفاع ضغط الدم. تستعمل أوراق الحميض لعلاج الأرق وارتفاع ضغط الدم، كما أنها تمنع الشيخوخة المبكرة، ويتم إعداد الشاي الحميض مع التوابل مثل القرفة والهيل والزنجبيل لهذا الغرض. آخر العلاج هو تسخين أوراق الحميض مع زيت الخروع، وتستهلك فيه 12. مفيد للشعر. الحميض غني بفيتامين A B C. جميع هذه الفيتامينات هي مدهشة للشعر الجاف والتالف، كما أنه منع وعلاج تساقط الشعر، كما أنها تستخدم لعلاج صلع. 13. خصائص مضادة للالتهابات. الحميض فعال يعامل القرحة والدمامل،
وتورم والأمراض حفري، أنها يمكن أن تستخدم كمضاد للعقرب السام جدا. 14. صحة العظام. أوراق الحميضة غنية بالكالسيوم، والتي تساعد في تعزيز العظام. إنها مفيدة بشكل خاص للنساء، كما أصبحت عظامهم ضعيفة عند بلوغهم منتصف العمر. 15. فقر الدم. الحميضة هو مصدر جيد من الحديد والصوديوم والفوسفور، ويحتوي على محتوى الورقية الخضراء الكلوروفيل أيضا، أنه يساعد في زيادة مستوى الهيموغلوبين في الجسم، ومفيد للأشخاص المصابين بفقر الدم. 16. مفيدة في علاج عدوى المسالك البولية. السيلان والنزيف. خصائص مدر للبول من الحميضة مساعدة في علاج التهاب المسالك البولية. وقد ذكرت إحدى الدراسات الأمريكية أن أوراق الحميضة تحتوي على كمية جيدة من حمض الأكساليك، مما يقلل من قدرة الجسم على امتصاص الكالسيوم، مما يتيح تشكيل حصوات الكلى. وبسبب وجود حمض الأكساليك، يجب عدم طهي الحميضة في الألمنيوم أو الحديد كرد فعل حمض مع المعدن يجعلها سامة وغير صالح للأكل. كما أن استهلاك كميات عالية من الحميضة تسبب الإسهال وآلام المعدة والغثيان والتقيؤ والدوخة، وحتى تؤدي إلى أمراض الكبد. القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس.